Pour accompagner les soupes تاعكم جبت لكم هاد la quiche اللي la pâte تاعها تجي تقرمش وتجي بزاف بنينه. بديت هنايا ب la farce، درت البصل و السلق عادي وشوية تاع viande hachée، طيبتهم بشوية تاع الزيت وشوية تاع فلفل ابيض والملح، هذا ما كان، خليها تشرب bien. وهنايا pour la pâte عندي 3 كيلات، كل وحده كيفاش تكيل. انا كيلت بال bol هذاك، بالكاس تاع القهوة. درت 3 تاع الفارينه، وحده خميره الحلويات وقريصه تاع الملح، هذا ما كان. هنايا باش نيدمها عندي شوية تاع، درت غير تقريبا واحد مغرفه كبيرة تاع السمن وكملتها بالزيت حتى نلحقها للنص، يعني النص تاع الكيله هذيك اللي درناها الفارينه. نديرها ونبسسها bien بين يديا. هنايا اللي حاب يدير حبه البيض يقدر يديرها، انا ما درتهاش parce que ما كانش عندي بزاف باش ندير la farce. من بعد هنايا عندي كيله تاع الماء، des fois ما عادي يعني بارد عادي، des fois نكمل كيله، des fois يعني نخلي منها شوية. هنايا درتها في ال moule، تقبت هذيك parce que فيها الخميره، تقبتها كامل ونعمر la farce ديالي. اللي بقات لي شوية هذيك درتها هكذايا، درت la farce هذيك اللي بقات لي من العجينة درتها هكا، درتها فروماج وغلقتها بهذه الطريقة. هنايا هذوك زوج حبات تاع البيض درت لهم شوية تاع الملح، شوية تاع فلفل ابيض، وتقريبا واحد النص كاس هكذايا تاع الحليب. انا الصينية تاعي ماهيش كبيرة بزاف، c'est pour ça درت غير نص كاس تاع الحليب، ونضربهم très bien ونديرهم هاد يعني la panure هادية ما تخليش الكيش تاعك la farce تجي ناشفة. هنايا درت الفروماج، كان عندي شوية fromage fondu، قطعته هكذايا portions ولا اللي عندك، قطعته هكذايا درته كامل من الفوق، وفرغت هذيك الخلطة اللي درتها بالبيض والحليب ودرزت لها fromage râpé من الفوق، وندخلها طيب على 200 درجه في ال four. نشعلها من تحت، كي يشوفوا les bords تحمروا نشعلها من الفوق et voilà. مع الاخر هاي ليك la quiche تاعنا تجي بزاف بزاف بنينه و la pâte تجي مقرمشه. وهادو اللي درناهم هكذاك individuel اللي بقات لنا منهم، اللي بقات العجينة هذيك، هذه هي. انا هذوما accompagn يتهم مع شربه بيضاء، شربه ال vermicelle بالدجاج، كنت درتها معكم plusieurs fois في وصفاتي ولا في قناتي السابقة. هنايا c'est bon، الشربه تاعي راهي طابت، رميت ال vermicelle، ال vermicelle طابت ودرت لها العقدة الاخيرة اللي هي راكم عارفين صفر بيضة والمعدنوس وشوية من المرق تاع الشربه وعصره تاع او نص حبه تاع القارص معصوره. Voilà، هذه هي بالنسبة للشربه البيضاء. زدت معاهم تاني هنايا زروديه مشرمله. هنايا درت الثوم والدرسه، طوماطيش concentrée، العكري، ودرت لهم الكروية parce que كو عارفين زروديه مشرمله تموت على الكروية. ودرت معاهم طرشي الحمر اللي هو نخدمو في الدار، كو عارفين معجون الطرشي، وقلت لكم طوماطيش concentrée والعكري والكرويه وشوية تاع الزيت والثوم، راس تاع الثوم معبز. هنا نزيد شوية تاع في الكروية ونخلطهم هنايا bien parce que الزروديه راهي فايره يعني طايبه من قبل. زدت لها معاها القزبر مع الاخر وراهي واجدة الشرموله تاعنا. هنايا هذه هي الطاولة اللي وجدتها. هنا شلاضه تاع يعني شلاضه متنوعة، درت الفلفل، طوماطيش، شلاضه ورق، ال betterave كيما شفتوا، la quiche تاعنا، هذوك اللي درناهم individuel، والشرموله تاع الزروديه جات بزاف بنينه، شريبه بيضاء بال vermicelle والدجاج. هذه هي يعني تدبيره لفطور ولا عشاء ولا عندكم مثلا عرضه ولا درنا يعني درت حنا حاجة خفيفة فقط، سلاطه، شرموله زروديه، la quiche وشوربه بيضاء. نقول لكم هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، بصحتكم، وان شاء الله نلتقوا في فيديوهات اخرى. ما تنساوش like واشتراك في القناة حتى يعني تدعموا القناة هذه تاني باش تطلع بنسبة مشاهده عالية. شكرا لكم والسلام عليكم.